زي كفن تبع الموجة. سعيد جدا اليوم باش نستقبل معالي وزير الشؤون الثقافيه دكتور محمد زين العابدين. اهلا وسهلا، مرحبا بك. اهلا مرحبا، شكرا. سبا اوكي، من الحوارات الاخرى من غير لغه خشبيه باش نتكلموا بصراحه ووضوح كما العاده. ونبداو معك في كل الملفات تقريبا. مش نركز على خاطر الوقت، هو بالاساس على المهرجانات الكبرى. دونك نعرف ان وزاره الثقافه تخدم في برشا قطاعات، اما خلي اليوم مادام هو معناتها احنا توا بعد ما كملنا المهرجانات نركزوا على المهرجانات، بعض النقاط العالقه، ونحكي بصفه عامه على بقيه القطاعات اللي تنشطوا فيها كما السينما، كما المتاحف، وكما الرقص، كما تقريبا المجالات الكل اللي تخدموا فيها. وزاره الثقافه بالاساس تخدم على مجموعه كبيره من المهرجانات. العدد متاعها يبدو سيد وزير الثقافة كبير برشا، 366 أكثر نتصور من طاقة وزارة الثقافة. عادية. الرقم اللي عندي تزيد برشا بالمقارنة مع عام ناول، وقاعد يتزاد. لماذا الإصرار على هذا العدد الكبير من المهرجانات وقت اللي وزارة الثقافة تقول لك أنا يا أخي ما عنديش الإمكانيات المادية الكافية حتى للمهرجانات الكبرى الموجودة في مراكز الولايات الكبرى؟ لا، يعني التفكير متاعنا هو مختلف. احنا كل ما يكون عندنا أكثر طموح كل ما نطلب أكثر وزارة المالية. أما وزارة المالية يعني سي ان فينومين انفيرس، يعني وهذا هو تمشي معاكم وزارة المالية قادم؟ طبعا. وقت نحن نهزوا ملفاتنا ومشاريعنا، ووزارة المالية تحاول أنها تلبي المشاريع اللي هي تتقدم لها، ولكن الأهم أن احنا كما كطالب بركيك، يعني اللي احنا ندافعوا على الفنان والمثقف. سيد الوزير بعد ما تغشش باش يكتبوا لك وزير الثقافة يصرح وزارة الثقافة كما طالب بركيك. مثال فما حتى مشكل. دونك شو معناتها؟ احنا عندنا ميزانية تقديرية أولى، عادة يقولوا شوية وما عطاوهمش برشا فلوس، اللي هي 260 مليار. لا، 300 مليار. 2019 300 مليار. 2019 300 مليار، قبلها 260 وفما 280. توا حاسيلوا عندنا بالنسبة ل 2019. طماعين كما أنتم تعتبروها ما تكفيش؟ مش احنا نعتبروها، الفنانين والمبدعين والمثقفين يعتبروها ان ما تزازيش، وحتى الولايات والجهات وكل تعتبر يعني ما تزازيش، لانها فعلا ما تزازيش. شوف انت والرهان اللي تحب عليه، انت والطموح اللي تحب عليه وزاره الثقافه. طموحكم انتم 300 مليون؟ لا 300 ذاك 2019. عام الجاي احنا طالبين 1%، وسيد رئيس الحكومه يوسف شاهد اعطاه الامكانيه هذه باش الترفيع 470 مليون دينار ميزانية الثقافة في 2020. دونك شنو نوليو 470 من المفروض. لهنا البعض نقرأ حتى على وسائل التواصل الاجتماعي يعتبر القرار هذا قرار في قلب الشعبوية، ويقول انه رئيس الحكومة ما ينجمش يزيد دينار حتى ميزانية من حتى وزارة. رئيس الحكومة يقترح مشروع قانون ميزانية، مجلس النواب هو اللي صادق وينقح ويبدل ويعمل اللي يحب، ثم يقع التصويت على الميزانية، وهذا الكل يصير في آخر الشهر من كل عام. يعني الخبر هذا هو خدعة سياسية، يعني من المفروض ولغاية انتخابية بالاساس. معناتها السيد رئيس الحكومه يحب يلمع صورته تجاه المثقفين، فجاء في اخر دوره اللي عرف روحه محتاج يمكن الى اصوات المثقفين او صيحات الفرح والتهليل، فاخترع الرقم هذا اللي هو بالاساس هو رقم انتخابي. الحكومه ماشيه. اي كلام فارغ هذا سامحني، هذا كلام يعني نتاع ناس ما عندش حتى درايه بالموضوع. احنا نشتغل اولا على مشاريع برامج، يعني كما عملنا في 2017 و18 و19، توا قاعدين نخدموا على 2020. مش لي نحن، الحكومه اللي باش تجي وانت عارف روحك سيد الوزير. انت مش انا بركه، والحكومه الكل. لا كل الوزارات قاعده اليوم تتفاوض على ميزانيه 2020، كل الوزارات. يعني تو نسكروا البيبان ونقفلوا ونخرجوا ونقولوا راهو خاطر عام جاي باش تكون فما حكومه جديده. قد ياتي وزير يخالفك في التوجهات. شوف هادي عايش هادي مش هكا. اولا احنا نتفاوضوا على ميزانيه لوزاره الشؤون الثقافيه، ونمشي معك اكثر. ما خصص لوزاره الشؤون الثقافيه اقل بكثير من اللي قرره رئيس الحكومه، بكثير. يعني وقت بدينا نتفاوضوا، وقت بعد مشينا احنا هزينا ملفاتنا وقلنا راهو احنا هو علاش احنا ماذا بينا في وزاره الشؤون الثقافيه يعني ينظر لنا بنظره ايجابيه. علاش؟ لانه رئيس الحكومه يعني اعتقد ان راهو الرهان اليوم رهان ثقافي، لابد ان نحسن يعني التنميه الثقافيه
ولكن كذلك التنمية الاقتصادية من خلال الثقافة والفنون والتراث. يعني هذا يقول لك هو رافض من روافد التنمية، ولكن هذا يحتاج شنو؟ الاستثمار. والاستثمار شكون باش تعملوه؟ الدولة. والدولة باش تعملوا يعني وقت الميزانيات هذه ترتفع. ولهذا وقت نحن مشينا قدمنا الارغيومون هذا سيد رئيس الحكومة وقلنا له واش عملنا. كنا راهو في 2016 عندنا 27,000 تظاهرة أنشطة، ولات في 2018 117,000 تظاهرة. راهو كانت عندنا 27 مليون دينار اعتمادات في 2016، راهو 62 مليون دينار كذا. وهذا في الحقيقة هو وفره لنا، باعتبار هو العمل يعني وزارة الشؤون الثقافية عمل حكومي مش عمل وزارة. يعني ما نجم ناخذ فرنك أنا من نتعدى على المالية وترخص لي وزارة الوظيفة العمومية وكذا. الكل عمل حكومي. وزارة الثقافة اليوم أنتم باش تقترحوا، هو مجرد اقتراح مش اقتراح. لا لا عايشتي مش اقتراح هذا. وقت مشيت حكيت مع سيد رئيس الحكومة وإحنا مطولا في الموضوع هذا، قلت له راهو هذا رهان كبير ياسر. هذا ما فماش دولة في العالم اللي هي مشيت في 1%. الكلهم حتى كان فما 1% تلقاه مع افيك دوتر سيكتور داكتيفيتي دو كروسانس، فيهم مثلا توريزم، فيهم الصناعات التقليديه، فيهم الكوميونيكاسيون. اما الثقافه هذه باش تولي عندها 1% من الميزان العام. هذا حقيقه يعني حتى في تونس في وقت معين قالوا راهو لا، مع بعض الحكومات اللي قبل 14 جانفي كان فما 1%. مش صحيح، لان فما عديد الوزارات وقت خذاو هما يعني الميزانيه العامه بتاعهم ولات ارتفعت الى 1%. خلينا نرجعوا تو كيفاش طريقة هذه المصادقة على الميزانية. توا نحن قاعدين قدمنا بعد ما هما أعطونا يعني ميزانية هي 330 مليون دينار تقريبا. مشينا بالقرار الجديد اللي خذاه سيد رئيس الحكومة مع سيد ذا شلغوم بعد ما تكلموا في التليفون قالوا ممكن هذا، قالوا ولهذا هو توزيع شنو؟ توزيع لميزانية عامة. هذا حاجة. الحاجة الثانية أنه راهو احنا اتفقنا على هذا وقاعد بنبوبوا توا في التقسيم نتاع الميزانية حسب التراث وحسب الآداب وحسب التظاهرات الفنية والقطاعات الثقافية. الكل قاعد نقسموا فيه، والجهات ودور الجهات وكذا تاع. دونك ال 470 ما يجيبش كل شعبوية. علاش؟ هذا المصادقة عادة نحن ما نمشيو إلى البرلمان إلا بأسباب حقيقية وأكثر من هذا. يعني البرلمان سيزكي طبعا. علاش يزكي؟ لأنه هو اللي طالب في الدورات السابقة. هو البرلمان هو والنواب نواب الشعب، يعني هم يقولوا راهو مش معقول ميزانية الثقافة تكون 0.75%. مش معقول، راهو ما نجموش نلبي. ونمشي معك أكثر. النواب يدافعوا على شكون؟ النواب يدافعوا على جهاتهم، يدافعوا على مطالبهم، يدافعوا على جمعياتهم. يعني أعطيني سيد الوزير حاجة. يعني 2020 عنا 1%. لا هذا ما فيش كلام. ما فيش كلام. أنا نقول لك حاجة أكثر من هذا. يعني تو احنا في طور التفاوض مع وزارة المالية، ولكن راهو تقول لي أنت راهو ما يتعدى إلا ما يتصدق على مجلس النواب. فما مجلس النواب هو يجب يرفض يعني قرار جريء ومهم بالنسبة لتونس، يعني في بعدها الإنساني، في بعدها الإبداعي، في بعدها الاقتصادي، في بعدها السياحي، في بعدها التنموي. يقول لك لا ما حسيش، بالعكس. يعني هذا ما نعرفش خاطر تعرف انه اليوم حتى كل شيء ولا يدخل في السياسه معناتها. لا ما تعرفش اللي ناكدوا لك ان هذا الاعتبار وهذا القرار من السيد رئيس الحكومه ما عنده حتى علاقه بالتوظيف ولا امكانيه تسخيره ولا توجيهه في جدل ولا سجال سياسي مقبل. هذا ناكدوا لك. واحنا مادام خدينا بربي جاني سؤال ديما وانت سيد الوزير قبل ما تجي ديما نطلبوا من عند الناس انهم يبعثونا اسئله. جاني سؤال قالوا لي اسال سيد الوزير نسبه الفنان اللي فيه ونسبه السياسي اللي فيه. قداش نسبه الفنان اللي فيك وقداش نسبه السياسي اللي كله فيه؟ فنان 100% فنان. 0% سياسه. انا في حياتي كلي هكاك ما نجمش نفصل روحي عن روحي. ولهذا لا السياسي شو السياسي نحطوا سياسي. اجي نقول لك كان عندي تواصل مع الناس. انا كان عندي تواصل مع الحساب الكل، كان عندي تواصل مع الجهات الكل. ما جاش عن فراغ، ما جاي خاطر فما روح تحب تمشي وتفهم وتتواصل. وزير الثقافة الحالي التونسي مسيس أو غير مسيس؟ طبعا مسيس، خاطر قضايا السياسة بتاع بلادي تهمني برشا. مسيس يعني عنده انتماء سياسي. طبعا أي. أنا تابع تحيا تونس مع يوسف سيد طبعا. أي. بعد الانتخابات يعني بعد الانتخابات يمكن أن تتولى مسؤوليات سياسية داخل الدولة التونسية. شوف هذه انا دابور ما نجمش نجاوبك على فرضيات اللي هي ابسورد. يعني علاش؟ خاطر ما نجمش نقول غدوه ولا بعد غدوه. انا الله اعلم من هنا الغدوه فماش شنو اللي يقع ولا ما يقعش. دونك انا اللي ناكده لك يعني بصوره واضحه وجليه انه عندي ثقه تامه في مستقبل تونس 2020. خاطر تو ناس درشوا لخط كبير وهذا انا نعرف غدوه التوانسه كلهم يعني باش يتوحدوا خاطر فما مصلحه بتاع تونس. دونك ولهذا انا في المصلحه هذه بتاع تونس
بصفه عامه شو باش يكون عندي انا يعني تموقعي حظوظي ولا واجبي ولا دوري ولا لانه هذا اذا اقول لك لكل حديث حديث. اما نقول لك حاجه لانه لهنا اذا ما خيرت خليني سامحني اذا ما خيرت بين يعني عمل يفيد بلادي وعمل يفيد يعني المؤسسات الدوليه او منظمات دوليه، انا موقفي كان باقي، خاطر انا طلب مني منذ يعني السابق يعني اني ننظم بصفه اني نكون في فرنسا نعيش غادي نقري في السوربون ولا نخدم في اليونسكو، ولا طلب مني العديد مش اول ما في امريكا زاد كيف جي توجور بريفيري يعني ما فوكاسيون دو كالكان دو باتريوت يعني هذا دونك جو كونتينيوغي الفير. بون حبيت نقول لك دونك انا اذا طلب مني يعني الاختيار، واعتقد ان هذا وارد يعني لان يعني المسلك نتاعي وتجربتي وكذا يعني ما لا يستهان بها، ولهذا ما نتصورش ان اذا خيرت طبعا هذا نولي نخمم ونخير بلادي طبعا. فباش كلام باش نخيرك انا خيار اخر باش نخيرك خيار اخر وان شاء الله معناتها نقول لك وترونشي سيد الوزير بين ان تكون في حكومة جديدة وزير ثقافة تكمل مشروع برنامج ثقافي أنت كنت بديته، وبين أن تتولى وزارة أخرى أو مسؤولية سياسية أخرى، أنت خيارك وين يمشي؟ إحقاقا الحق راهي هذوما لي زيبوتيز ايغوني انا قلت لك على الهيبوتيز نتاعك ايغوني احترمت هيبوتيزك احترم هيبوتيزي معالي الوزير. هذوما اوسي ايغوني وين ترى نعرف عندك شوف في كل حديث حديث وما نجمش نستبق ترى روحك اكثر نجاعة انك تكمل في وزارة الثقافة او اكثر نجاعة انك تشوف مجال اخر في الدولة تبدع فيه اكثر، واللي عملته اللي فما عملته نجم يستلموا غيرك في وزارة الثقافة. أنا في كل الأحوال ما نجمش بالحق يعني نجاوب على فرضيات كما هكا يعني ولكن في كل الأحوال نعرف لأن وزارة الشؤون الثقافية في 3 سنوات هذيا بحق يعني مش جهدي أنا، جهد فريق كامل اللي خدمنا واجتهدنا وقدمنا بالوزارة هذه ما فيش يعني كل لي زانديكاتور دو بيرفورمانس كلهم سور لا. دوما إت ان اوتر جور. وأعتبر أن ما قلته يفهم ضمنيا على أساس أنه إجابة. لا pas du tout. Ce n'est pas une réponse. Pas du tout. ضيفنا محمد زين العابدين، الدكتور محمد زين العابدين وزير الشؤون الثقافية. باش نبدأ بالمهرجانات ونبدأ بمهرجان قرطاج الدولي. الميزانية نقصت متاع مهرجان قرطاج، هذا الكلام اللي سي مختار رصاع مدير الدورة 55 أكد لي أنه قاعد يخدم في ظروف صعبة جدا. علاش نقصت ميزانية المهرجان؟ الميزانية شوف هذه الميزانية ما تنقصش. يعني احنا تو صحيح ان قرطاج عندها من افضل الميزانيات الموجوده مقارنه اكثر من حمامات واكثر من التظاهرات الاخرى. جي سي سي اقوى اكثر من يعني جي سي سي هو الوحيد المهرجان الوحيد اللي اكثر من قرطاج وغيره. شوف الماليه راهي ما هو سو ني با دو روسور دو سي مختار راسار كو جو ريسبكت سي ان امي سي مختار ما عرفش يحسب معناتها ما يعرفش يحسب سي مختار يعني دون لو سانس اللي هو دو توت فاسون. ونقول لك حاجه انا جو بونس حتى او نيفو دي كونترا سنا يا يو كوميم دي نيغوسياسيون ريلاتيف يعني كنا نجم نحسنوا شويه في طريقه التفاوض مع بعض. كان نجم ياخذ عروض اقل سعرا معناتها في تقديري نقولها بكل صراحه يعني في تقديري اي تكلم فيها اليوم بكاسكيت مدير المهرجان السابق بس تشوف يمكن الاكيد انه في باب التفاوض عليه هو شراء عروض يعني في باب التفاوض لان احنا عملنا اجتماعات عديده. تو لا تو مي بوس انتري دون لي ديتاي دي عملنا اجتماعات عديده 4 ولا 5 وكل مره راجعنا يعني الموضوع هذا كل مره حبينا نصلحوا شويه نراجعوا شويه الاشياء اللي ستعمل. لاحظت ان ليفور كوميرسيال اللي يعني ما كانش في هذا ما يمنعش ان هذا الدوره هذه 55 كانت دوره جماهيريه، كانت دوره عندها اقبال كبير، كانت دوره عندها مداخيل تو ايزون اريتي 2 مليار 2.4 يظهر لي خاسرين. لا بالعكس رابحين يعني مداخيل عندهم عملوا زاد كيف لحظه خاسرين اجمالا مش خاسرين. لا نحكي لك هذول هو سي مختار قال لي احنا داخلين على المهرجان احنا نعرفوا انه مهرجان قرطاج خاسر. لا بربي شو هذا شو بربي شوف المسؤوليه شوف هذه مدير المهرجان قال لي خاسرين. سي مختار هو سوكوب دو كوتي ولو هو الى سور بالحق لا نيغوسياسيون دو سيرفي كونترا ولكن هو لا يعني هو سي لوي كي جوج
du programme, c'est-à-dire qui décide du programme. C'est lui qui arrête le programme. هو اللي يقول لك هذا. أنا مثلا نقول لك بكل صراحة فما برشا يعني برشا يعني عديد من السهريات ما كنتش موافق عليها. فما ولكن أنا اقتناعا مني نجم نسميوها معناتها. لا اقتناعا مني اني وقلت له في اجتماعات عديده سي ما كنت حاضر انت يعني في اجتماعات عديده كذا يعني قلتها بوضوح. انا راني جيت دي رابور دو ترانسبارونس معاه بكلارتي مش مع سي مختار الساعه بقى ولكن راهو ليكيليبر فينانسيي والبودجيتير سي با سي مختار سي محمد الهادي الجويني اللي هو المدير العام لمؤسسه تظاهرات المهرجانات. تدخلت يعني في البرمجه اثناء معالي الوزير؟ ما نجمتش ندخل علاش باسباب عديده انه يمكن مره في لطيفه عرفيه لطيفه اللي هي الماخذه بالخاطر مثالش يقول اللي يحب. اما انا نقول غلطه كلمه ماخذه بالخاطر ياخذ بخاطره ان شاء الله ديما هكا ياخذ بالخاطر سي مختار هذا باهي سلام بون انديس يعني ليه الجمله غلطه؟ il aurait pu trouver mieux oui. مثلا والله ما نعرف عليه ان توكا ما يعني اللي ترضيك شوف الحكايه هذه نتاع ماخذ بالخاطر بربيش on a mieux à faire حسين que parler de choses pareilles. donc انا شو نقول لك بكل صراحه براتيكمون ما دخلش. انا اعتبرت ان لطيفه يعني وكأن سلطت عليها مظلمه ما فهمتش علاش يعني علاش الى حد الان ما رجعتش. قلت له يعني سي مختار كذا وخذاها وكلمت سي محمد هادي زاد راهو سي محمد هادي حتى لما كنت انت وزير سيد كنت انت مدير مهرجان قرطاج ما برمجتش لطيفه سي محمد في 2016 بون يمكن الوغ في وقتها سا ديبون دو بروغرام انتي ما نجمش نقول لك انا علاش ولا لا ولكن بصفه عامه انا قلت في 2000 وتو هذايا 19 حان وقتها يعني ما فماش علاش تقعدوا بون سي اون غراند فيديت سي ما نجموش يعني توا لطيف عرفيه باش نقعدوا ندوروا على بعضنا توا هذه يعني هذايا اون غراند ستار في الدول العربيه وعندها وخرجت هذا يظهر انتاج جديد كان عنده سيد الوزير مثال فرد مره معناتها كان عنده فيتو معايا على جورج وسوف وعلى اليسا وعلى اصاله. انا ما على حتى واحده ما جو لي دو فيتو سور بيرسون وقت نقول لك بيرسون يعني وجو نكومبخون شنو لي فيتو هذو شنو سي دو اكوا ما قال ما مثلا جورج وسوف قال كبر اليسا قال انها ما تعجبوش واصاله قال انها قال انها تصرخ سي دي ابريسياسيون بيرسونيل بون ما نحبش ندخل في الموضوع هذا. اما فيما يخص برنامج غزاج يعني السنه في 55 في الدوره 55 انا نتصور كان عنده اقبال كبير ما نجموش يعني بون اون بو بيان سور كريتيكي لا بروغراماسيون تاع جو لا ولا جو بصفه عامه بارابور اقبال كبير لو تقارن يا يو تو 120,000 انتري هذاك اللي هو رقم يتسمى كيفاش باهي يعني بالمقارنه مع مناول بالمقارنه كان يثور 100,000 مناول بون لا يعني فما لي انديكاتور دو بيرفورمانس قاعدين يتحسنوا هذا حاجه. الحاجه الثانيه لي زونتري زاد نقولها بكل صراحه هي دوره قياسيه وسي محمد هادي الجويني هذا اكدولي اللي هو مدير عام تاع التظاهره مؤسسه التظاهرات دونك مهم انه زاد يكون فما كمان يعني مقابيض ومداخيل للمهرجان. معالي الوزير قداش نسبه رضاك على الدوره؟ سامحني خليني نكمل لك كل ما هو سبونسورينغ وكذا هذاك زاد كيف يعني تقريبا نوز افون او 3 millions de dinars en termes de sponsoring numéraire et service يعني حاجه باهي دونك كان نخصو نقولوا شغل انا في خاطر قلت لك سي مختار ما بحسبش خاطر انا علاش قلت لك هذا دونك احنا نقولوا عندنا مثلا مداخيل 2 مليار دوات و400 عندنا كذلك يعني في مستوى هذوما الاستشهار عندنا نقولوا 3 مليار دوات و500 دونك هذا كله صافي كمان ونحن الوزاره تعطي 2 مليارات دونك صافي اون انفلوب دو 9 مليار ابوبري دونك يعني ندخل dans un PPP يعني ندخل في un partenariat privé public فيه سبونسورينغ فيه بيان سور لي انستيتيوشن بوبليك وفيه دور الدوله 2 مليار سور ان انفستيسمون دو 9 مليار مثلا علاش قلت لك خاطر ان لو تو ايت اون نيغوسياسيون دو كونترا لا يعني وقت نعرف انا كيفاش نتفاوض يعني في مستوى العقود نحسن من الاشياء هذه. قداش نسبه الرضا bah ça c'est très relatif on va dire 70%. اي 70% هل توجد نيه لتجديد الثقه في سي مختار رسا؟ اعتقد ان حتى سي مختار ما سينو في كمل لا قال لي عيني
لا لا سي كول. قال لي عيني، قال لي انا عيني اما عندي شروطي، ما يتدخل فيها حتى حد وسيبوني وحدي. اي انا يظهر لي نقول لك بودو 3 ans يظهر لي حتى سي مختار هو بيدو ماذا بيه يعمل حاجه اخرى. ليه سيد الوزير ليه؟ هو قال لي على كرسيك انه يحب يقعد، وقال لي جست عندي شروطي ما يتدخل فيها حتى حد. لكل حديث حديث. نعتبره ان هذه اجابه. به حملت كذلك مسؤوليه غياب الراب على مهرجان. كيفاش؟ هذه مش انت كلمتك كمان اما قلت لك هذه ما نهنيني على لا قلت لك هنيني على الموضوع هذا. قلت لك راهو سو ني با نورمال كو لي رابور ني با لا سين دو كارتاج. قلت لك راهو مش معقول. لماذا حملت وزر؟ سامحني كيفاش انا نرجع لا كارت بروفيسيونيل تاع الراب؟ كيفاش نعمل اون كارت بروفيسيونيل نتاع جماعه الموسيقى الكترونيك ولا دانس والاندر جراوند؟ شكون عطاهم الكارت بروفيسيونيل؟ قيل ان وزير الشؤون الثقافيه متعصب للعود نتاعو وللذوق السليم هذاك 2001 وانه يكره الراب، وكانت عنده تعليمات انه الراب ما يطلعش على كارتاج. هكا توا نقول لك ماذا يقال. لا عايش هذه وانت تعرف. دونك انا قلت سو ني با نورمال كل جماعه الراب ما يكونش عندهم امكانيه باش يطلعوا سور لا سين نتاع كارتاج اكثر. هذا تو احنا معاك ومع وجدي يا سو بروغرام دو كارتاج اوربان فيست ونحبوا تو نحن بالعكس 2020 نحبوا يمتد مش نهارين. معناتها تعلنوها سيد الوزير اليوم على موزايك انه سيصبح مهرجان دائم. وي بلو لون يعني اطول وممتد دي حقهم. هذا سي لور دروا حقهم. الكلام اللي باش تقوله هذا باش يبقى للتاريخ. راهو شو التاريخ تو تعلن المهرجان فيما سبق. انا قلت لك حاجه ما عملتهاش بربي والله والله ما انا فما من مصلحتي زاد كيف انه انا نوثق زاد للتاريخ. راهو اليوم لانه اليوم لو يتغير وزير ولا شي حد داخل نقولوا له راهو فما حاجه احنا نعملوا فيه. راهو نعملوا بور لا ديورابيليتي دو ليكزارسيس، نعملوا فيه لاستدامه الموضوع مش كل واحد يجي. قاعد نعملوا فيه ريفورم ستركتوريل. وبربي اللي يسمعوا فينا بالنسبه لسهره الراب البارح واليوم المفروض تصير تأجلت لاسباب مناخيه. معناتها الطقس شفتوا البارح مطر وكل شيء، و4 و5 هي المواعيد الجديده، وتبقى التذاكر صالحه، والتذاكر كذلك ما زالت تباع في نقاط البيع الطبيعيه لمهرجان قرطاج. به بالنسبه للعروض الكبرى العالميه، انت لما كنت مدير مهرجان جاونا مجموعة من الفنانين جايزون درولو وغيرهم من سنوات، ونحن نشوفوا معناتها غياب هذه الأسماء الكبيرة. سي مختار يقول لي أنه ما عادش عندي الإمكانيات والنزول الكبير جدا للدينار التونسي. معناتها وقفنا. شوف يا هادي عيش هادي، احنا تو شنو نجموا نعمل 2-3 شوا كي سون با بون ونخسر برشا فلوس، وكان نجمع الفلوس هذوك كله نجم نجيب نشري بها عرض كبير ياسر نتاع جايزة درولو. ولا نحطلكش انا فلوس المهرجان الكل في عرض ونسكر لا مش هكاك يعني. وسامحني كنت نجم نخدم زاد افيك دي سبونسور دو فري سبونسور دو غران سبونسور اللي هي يعني. وهذا ربما ترح بالنسبه لنا يعني في وقت معين ترح، ولكن ما مشيناش فيه. اما كان توا من توا بور 2020 نخدموا سور بروغراماسيون كاليتاتيف اللي ما تكونش فيها برشا عروض، ولكن يكون بوتيت يعني قلنا قداش من مره قلنا برشا مرات وما عملناش. خاطر التوجه هو لعروض جماهيريه وهذا راهو ما يمنعش انه راهو مهرجان قرطاج ناجح. حبيت يعني ناجح جماهيريا وناجح باقباله وناجح حتى بالجو اللي يعملوا الجو اللي يعملوا مهرجان والحركيه وتبارك الله زاد كيف يعني يشغل يعني عنده قدره على خاصه الشباب يعني في مهن عديده يعني باش ما يتغشش مهرجان الحمامات. مداري ذاك على هذا المهرجان على البرمجه الحاليه وعلى سير المهرجان. حمامات اي كان المهرجان ناجح. قارن بين نجاح مهرجان قرطاج ومهرجان الحمامات. والله شوف كما قلت لك قبل، انت سالتي نفس السؤال وقت كنت مدير مهرجان قرطاج. راهو حمامات سي ان بوتي فيستيفال مثالش اما تنظيميا اختياريا. لا خلينا نحكي لك. اون بو با كومباري لي دو بور اون ريزون تري سامبل. راهو حمامات سي ان تياتر دو بوش صغير ماركه 900,000. قرطاج وصل 10,000. كارتا سي سور ان سيت تدخل له سي ديامبولاسيون وانت تمشي وتاريخ كامل يعني تاع قرطاج وغيره. الاخر سي لا ميزون سيباستيان سور ان سيت ان بارك دو 10 هكتار يعطي على البحر اون امبيونس انتيميست حلوه ياسر. حمامات حلوه ياسر ما يتقارنش بكارتاج. به سي مختار كان عنده كذلك نوع من اللوم على الحجم الكبير للدعوات. يقول لك انا يا اخي راني ما نجمش نربح وعندي دعوات. يا سي مختار شكون الدعوات هذوما يخرجهم؟ يقول لك ماهوش انا ما نعرفش.
ياسي مختار نحن نفهمه. يقول لك على الوزير، يقول لك الناس الكل تخرج في الدعوات ما نجمش نربح في ظل الدعوات. قداش قال لي لو 10% 15% مقبول، لكن احيانا نوصلوا الى عدد مهول. هما الدعوات هذه شكون يمشيو عاده لي سبونسور، اي للنواب. خلينا نحكي لي سبونسور، خاطر علاش في لا سيناتور دي كونترا وقت نمضيو معاهم العقود فما ان كوتا يمشي لهم كما يعطيوه هما فلوس، ولكن هما زادا ياخذوا يعني حقهم. ما كان حاجه اذا لي سبونسور دخل نفسر لك على الكل تو لو شيما. اثنين للصحفيين والاعلاميين. A-t-on idée d'avoir un grand festival sans une grande couverture médiatique ou une critique journalistique? Ce n'est pas concevable. Bon. Donc هذا مهم جدا كيف انه الحظوه تكون كذلك الاعلاميين والاتصاليين التونسيين يعني الوطنيين والعالميين. هذا مهم جدا. الثلاثه يمشي بور لو بروتوكول هذا كيف لانه حببت ام كرهت يعني هذا فيستيفال دو كارتاج ولا المرافق العموميه هي تابعه هي حكوميه هي عموميه، هي الوزير يشري وما فيها بيس كان الوزير يشري، ولكن هذا مش مشكل يعيش هادي. شو ني با انا قلت لك انا حتى الوزير يخلص ما شاء الله والمواطن البسيط الوزير شو ما شاء الله توتي ريلاتيف ويتمتع بامتيازات ما شاء الله زاد الدار والكهرباء والضوء والماء والتليفون. شو دار وكهرباء؟ شو قال لك هذا غلط. كهرباء كان فواتور دو فونكسيون سان دوت يقول لك اليوم هو قال لك انا مكبل حتى فما عروض نحب نربح فيها نلقى حجم الدعوات يوصل قال لك 50% و40%. هو صحيح يقول لك عندنا كذا ولكن الاطراف هذه اللي هي كنا ننظموا احنا كوزاره الثقافه نمثلوا حكومه نمثلوا كذلك برلمان نمثلوا طيف يعني الكل هو يخدم في الصالح العام ويخدم في الوظيفه العموميه ويخدم في تونس بصفه عامه. دونك اون فا با شيكاني بور سي بو تشوز. ولكن عنده هو مساله مبدئيه ربي يعينه ربي يعين سي مختار ويعطيه الصحه فيما يقولوا. ولكن الاهم في هذا كله احنا كيفاش نجموا نحسنوا سي شوف le vrai problème بالنسبه لنا هذه le vrai problème c'est la négociation des contrats والتفاوض لشراء العروض. c'est ça le plus important. هذاك اهم ما فما كان نشريوا العروض بالمقادير اللي هي حقيقه هذاك يعني صراحه فما سوء تفاوض سنه. انا اعتقد on aurait pu beaucoup mieux faire. oui لا هذا نقوله لك قلت له سي مختار وقلت كنا ولو انا راضي يعطيه صحه زاد سي محمد هادي وسي مختار على المداخيل خاطر بون هذه زاد نجم نقولوا مداخيل استثنائيه. ولكن نقول لك بكل صراحه يعني العروض وشراء العروض تكلف باهظا وكنا نجم نتفاوضوا ويكون عندنا اكثر ودينارنا طايح بشكل هذاك. اي بالنسبه للمهرجانات الاخرى الدوليه تعاني وعانت هذه السنه فلوس الدعم. وينهم فلوس الدعم لتو ما جاوا؟ فهمت وكنت في اتصالات وعملت ابحاثي وخديت شكون حتى من الاطراف المسؤوله من وزاره الثقافه قالوا لي انه هذه هي الجمعيات تتكون في اخر وقت تعطونا ملف عندنا اجراءات لازمها تصير هذا مال عام باش يخرج يصبروا. لماذا سيد الوزير ما تفرضش على كل الجمعيات اللي تحب تاخذ فلوس دعم من وزاره الثقافه انها تصب مطالبها في اجال قانونيه يسمح لكم انكم باش تعطيهم فلوسهم حتى قبل بدايه المهرجان؟ هذا صحيح وكلامك هذه صحيح وهذا المعقول انه راهو هذا. ولكن هما ما يمتثلوش. وشوف ما نحبش انا شوف انا ما بوليتيك سي ديفيتي لي بروبليم. ما بوليتيك سي دو بريفوار éviter les problèmes parfois c'est créer des problèmes c'est de créer oui des problèmes supplémentaires. اما شنو نقول لك انا في طبيعتي فينا même si c'est trop compliqué je me dis c'est compliqué mais il faut résoudre le problème. كلامك صحيح وان يكون عندنا اجال يطلبوني يفهموا. انا اليوم دقه مهرجان دقه باعث لي قال لي انا ما خليتش في فلوسي حتى لا سي شو صلوا هلا ايش نقول لك احنا خلينا نعطيك كلكو ديتاي. دونك هذه سي فري كو كلامك صحيح. يقول قايل راهو ما فماش علاش احنا باش نقعدوا اخر دقيقه 3 ايام ولا 4 ايام ولا جمعه ولا جمعتين قبل المهرجان. وتعرف عندنا راهو 1000 مهرجان في تونس 1000 مهرجان في تونس على مدار سنه 1000 يعني منهم تقريبا 63 صيف وهكذا دواليك يعني حقيقه شيء مرهق. وانا حقيقه حبيت زاد كيف نتوجه الى زملائي في وزاره الشؤون الثقافيه على الخدمه الكبيره العمل العمل الكبير يعني اللي يقوموا به لانه مش سهل. يعني هل فعلا يجوكم مطالب
حتى قبل بنهارين من بدايه مهرجان. اي يقع ولكن احنا نقول لك حاجه، المطالب هذه بالنسبه للدعم العمومي للجمعيات الكل يتعدى عن طريق لجنه. انا من لجنه وطنيه اللي هي تنظر فيها، ولهذا بعد يقولوا كيفاش فخرتوا انت وقت جبت انت الملف نتاعك انت والمطلب هذا. وفي بعض الاحيان الجمعيه تلقاها ما تستوفيش الشروط الشكليه نتاع الورقه هذه وهذه دونك ومن بعد نعديوها اما على الاجتماع الاول ولا الثاني ولا الثالث، وبعد يقول لك انت وخرت عليا. انا مع الوزير الموضوع هذا يلزم رمانه وتتفرك بشكل نهائي، لانه انا احيانا نقعد بيت كيفاش وزاره الشؤون الثقافيه تجي تعطي دعم لمهرجان، هو المهرجان بني يروح على طابع تجاري بالاساس، يجيب فنانين مشارقه من برا ويخلصهم بالدوفيز، والفنانين هذوم ما يدخلوش فلوس ويعملوا له خساره، ويحب ياخذ فلوس من اداره مهرجان باش يخلص بها عرض تجاري، هو متحمل نسبة كبيرة في خسارته. فهمتك. الموضوع هذا تطرح علينا صحيح في بعض الوضعيات، ولكن نقول لك حاجة، احنا التدخل نتاعنا راهو ما يقعش فقط للفنان، يقع للجمهور. ونأكد لك على 366 اي خلينا نقول لك هذه على 366 مهرجان في تونس كاملة، فما على الأقل ثلثين يعني لدو تير اللي هما بدون مقابيض وبدون مداخيل وبدون فري ونعملوه نحن بور لي بوبليك، نعملوه يعني المجتمع هذاك ولا القريه هذيك ولا باش تمشي وهي تتنعم بفلان وفلان. ما عادش كان لاحظت ما جاوبتنيش سيد الوزير على سؤالي. نقول لك انا اليوم مهرجان عامل مهرجان تجاري بفنانين مشارقه تموله وزاره الثقافه، ومش تموله هي اللي تخلص خسارته. احنا نقول لك هي اللي تخلص خسارته. لا احنا ما نمولوش عروض، نمولوا تمويل كامل. وين مشيت الفلوس؟ مشيت ما قال لك انا خسرني فلان باش نجم نجيب فلان، لانه كنت معمل انه الفنان الفلاني باش يربحني فخسرني. فهمتك هذه. ولكن احنا في جميع الاحوال ما ندخلوش لفايت عرض ولا فنان وكذا، فما نعطيه يعني ميزانيه تقديريه يعني جمليه، ونمكنوا منها بعد تفاوض مع لجنه دعم العمومي للجمعيات اللي هي تمكن عاده من الموضوع هذا، واحنا نحاولوا ان نستجيب الى اقصى حد يعني من الامكان. علاش نعرفوا ان فما مطالب اللي هي مطالب من جهات، وفما نعرف كان لاحظت انت هذه زاد راهو احنا رفعنا من كذلك قيمه العروض معظمها تونسي يعني على 366 احنا وكانت فما بادره زاد ايجابيه انكم مثلا بعض الفنانين العرب وليتوا تحرصوا انهم يمشوا للجهات داخل البلاد ونوع من ديمقراطية الثقافة، الحق الثقافي يعني الحق الثقافي معناتها راهو الفنان العربي شفت انه مثلا راغب علامة مشى مثلا لمزين الجمالية ومشى الخليفة لينا شماميان وتحملت وتوانسة زاد يعني الكبارات زاد كيف يمشي ويتنقلوا، وهذا شيء جميل، وهذا راهو وقع بصفة استثنائية 3 سنوات الأخيرة. الكل راهو نقول ما فماش علاش باش تعدى في كارتاج وحمامات وتنسى الباقي، ولهذا نلقاهم في مكتب. وحبيت نقول الوزير هنا ماذا بينا زاد كيف تتلهوا بالمسارح غادي. هذا هو معناتها انتم تجيبوا الفنان يعطيك الصحة. والله فما فنانين يقولون رانا في الكلمة تعذبنا غادي. عندهم حق. لا مثلا فما شكون حتى الضوء يقص ما فماش منقاله باش توفر له عرض، تجيب لنا مثلا عرض كما الزياره مثلا في نعرف الشيخ المنقاله ما فماش. احنا هذه فما حاجتين، فما تقني، فما التنظيم، وفما الفني. الفني اللي هو كما حكيت انت شارع العروض. ولكن احنا من 16 مهرجان دولي ولا عندنا 35 مهرجان دولي في السنوات الاخيره، 3 سنوات الاخيره. وعلاش ولاو 35 يعني مهرجان دولي؟ خاطر البرمجه طلعت، البرمجه اصبحت حقيقه برمجه يعني على الاقل تستوفي شروط نتاع المهرجان الدوليه. بقى احنا ايش معناتها؟ يعني يفو دي لوج، يفو دي سانيتير، يعني يلزمنا انا نقول لك فما عروض والله العظيم في عواصم الولايات أي نعرف ما فماش تواليت للفنان. أي هذا تنظيميا مش ممكن للفنان. انا نقول لك، انا نقول لهم هذوما المنظمين نقول لهم يقولوا لهم تواليت، يقولوا له سامحني شو معناتها؟ معناتها بالحق انا نقول لك في مراكز ولايات ساحليه واضح، مش داخليه. واضح. انا شو نقول لك هذه في هذا كله احنا مش احنا ننظموا، راهو جمعيات تنظم ولكن احنا ندعموا، ولكن مع هذا نقولوا مثلا بينا كرة شروط خاص بتنظيم مهرجان دولي. ما هوش معقول سيد الوزير تعطيه فلوس تعطيه فلوس وابسط الحاجات مسرح، حتى مسرح احيانا ما انت مسرح ما موش مبني بالقدام معناتها. وبعد تلقاهم مسارح اللي هما رومانيه ومسارح محدثه وكذا. اما هذا كله كلامك صحيح، يلزم ان كاي تشارج واكثر من كاي تشارج، يلزمنا كذلك ربما التكوين في اداره المهرجانات. تفضلوا سيد الوزير معناتها لا اون لو فرا ان شاء الله.
به بعض العروض اللي هي معناتها فما فنانين يقول لك احنا ما خدمناش، احنا مقصيين. عرض مثلا محمد علي شبيل من النواه، روضه بن عبد الله ما عندها حتى عرض قطايتي، لبنى نعمان عرض الولاده جد بحذايا تشكي معناتها تقول لك انا معناتها العرض نتاعي مدعم من صندوق التشجيع على الابداع، لكن باش نمشي نعرضه ما فما حتى مهرجان قبل العروض هذه. نرجعوا نفس المشكل ان اللي يبرمج اللي هو ينظم العروض هذه والمهرجانات هذه في بعض الأحيان عنده كأنه هو محاذير، يعني هذا إيه وهذا لا وكذا. يفرض على هو يفرض هو يقول ما نعطيكش الدعم. هذا هو يا أخي مثلا مش نقول له أنا راني باش نعطيك عرض كلامك صحيح، يقول لك ما تعطيه لي. قولوا ليه هذاك للناس للثقافة. كلامك صحيح كلامك هذا. علاش قلت لك لابد من مراجعة طريقة تسيير وتنظيم المهرجانات هذه اللي هي تبقى من مشمولات الجمعيات، ولكن لابد لوزاره الشؤون الثقافيه ان تكون عندها. يا اخي انتم تعطيوا الفلوس كهو؟ نعطيوا الفلوس بناء على مشروع وبرنامج. هذا هو معناتها مدير مهرجان يطلب الفلوس ويقول لك ما تعطينيش عرض هذا ما نحبوش. اي هو يعمل يقول لك ما عندكش الحق انك تتدخل باعتبار ما تعطيش الفلوس. قص عليه باعتبار انا مجتمع مدني، والمجتمع المدني قص عليه الفلوس. سيد الوزير يقول المجتمع المدني مستقل على الدوله دونك ما نعطيكش الفلوس. ولكن المجتمع المدني هو عاده الثقافي هذا الكل ممول من الدوله. هو اكثر من هذا اقول لك هذه خطر تناقض هنا. المؤسسات الثقافيه الخاصه كلها مموله من الدوله. ما عندناش قطاع بكل صراحه، ما عندناش قطاع خاص يعني اللي هو يمول في الثقافه. يعني ولو هو فما اجتهادات في مبادرات واستثمار كذا، ولكن الوزاره اليوم غير قابله على فرض عروض هي أنتجتها باش توصلها إلى. لا يعني هذا يمكن أن يصبح هذا في نطاق اهتمام ومتابعة يعني مؤسسات وزارة الشؤون الثقافية، مسرح الأوبرا، مركز حمامات، كارتاج. الأيام هذه الأيامات الكل اللي نجموا نحن نشوفوا داخل الجمهورية مع الهز والجربة القفصة التوزر إن شاء الله نقول لك بالنسبة للكل. وهذا واحد من عندي. كل من لم يقع يعني لم تقع البرمجه نتاعو في الصيف، ناكد لك مع بالتعاون مع المندوبيات وغيره والمراكز الثقافيه ومراكز فنون دراميه وكذا ان شاء الله. يعني هذا نلبيو لهم، خاطر عاده يزون فيهم فما ان كوتا دو 3 كونسير، ثلاثه عروض لكل فنان، وان شاء الله هذا ندركوه وما فما حتى اشكال. معالي الوزير خلينا نخلي المهرجانات على شيره هكا. ازمه فرقه مدينه تونس والبلديه. اي يعطيك الصحه. سي بون كيسيون هذه بارك لي. بون كيستيون. لا توت تري بون. ما عندكمش كاسماء، ما عندكمش والله عندك الحق. والله عندك الحق. سي سنديرونج با. لا هكا تو وانا كنت من المفروض باش نبعث اغنيه ما تلمو هاني راه في الملفات قدامي. مثل ازمه فرقه مدينه تونس تحق مش كاسماء، تحق زود باب زمان. سمعت الاطراف الكل؟ اي شوف انا اليوم سمعت الاطراف الكل، والاطراف الكل متصارعه. انت بكل حيادية ماشي وين ماشي لأي طرف، مايح مع أي طرف. هذاك دوري وذاك واجبي وذاك طرف أخلاقي فني. شو باهيش فني فطرف الفنانين والمبدعين، ما فماش طرف آخر. هناك ظلم في حقهم. لا مش في ظلم، لا شوف أنا بالنسبة لي ما نحبش نكون ربي يفضلك ما نحبش ندخل طرف في الموضوع. بقى جو سوي ان تران دو سوليوشني الموضوع هذا. حكيت مع الفنانين والمبدعين والتقنيين، خاطر فما بروبليم تكنيسيان اوسي. وحكيت مع سيد رئيس البلديه سعاد عبد الرحيم، يعني بما يمكن من تطويق الموضوع هذايا. انا دو تو فاسون وهذا جو لي بيان سينيفي، راهو من دور وزاره الشؤون الثقافيه انها تذود عن كرامه الفنان، عن حق الفنان، عن كذا. ولهذا هي راهي حاضره. شيخة مدينة تونس كانت معايا في بلاستيك تقول لك هذا مال عام وراهو اتهموا بالفساد. لا انا الامور هذه ما نجمش ندخل، جو ني با كاليتي، ما نجمش انا يعني وظيفتي ومسؤوليتي. هذا السبب. الاخرين يدافعوا على حقهم. حقهم المشروع في العمل داخل اطار فرقه مدينه تونس، فرقه بلديه تونس. والسيدة الشيخة تقول لك أنا يا أخي ما نجمش نجدد عقود، ما عنديش برامج، وما عنديش خدمة وما عنديش. هذه ما نجمش نجاوبك على وضعية اللي هي ليست من مشمولاتي وليست من إشرافي. يعني ما نجمش نتكلم على وضعية. بقى الأهم بالنسبة لنا أن الفعل الثقافي يبقى يعني محمول من قبل الفنانين والمبدعين وكذا. هذا مهم جدا. فعليا سيد الوزير فعليا انت كيفاش نجم تعمل؟ هذا هو عندي انا شنو اقترحت. اولا الوضعيات اللي فيها ريبه وكذا وزاره الثقافه اولى بها. الوضعيات الشائكه بالنسبه لبعض العقود للفنانين والمبدعين ما فما حتى مشكل. يعني الوزاره بامكانها التدخل، وهي
كلها يعني اذان صاغيه وباستطاعتها يعني فعليا معالي الوزير نكمل فعليا انا كيف وصلنا خلينا نعطيك فكره عامه. ولهذا راهو احنا بالنسبه لنا هذا واجب، هذا واجب، واحنا يعني احترام وذوق كرامه الفنان والمبدع وخاصه التاريخ هذه الفرقه فعليا معالي الوزير فعليا. الو توا الى حد الان يبدو انه وقع تجديد، يبدو انه وقع تجديد، ولا ما نحبش نتكلم باسم يعني هيكل اللي هو لا يعود بالنظر اليه، ولكن يبدو انه وقع تجديد معظم العقود، هذا مهم. حل الخلاف يبدو انه فما اشكال كذلك في مستوى التقنين. فما غدوه باش تجي بحذايا سيدة رئيس البلديه، باش تجي بحذايا الوزاره وباش نحلوا المشاكل. معالي الوزير كي نكلمك غدوه نجم نلقى عندك خبر جميل. غدوه الفا فينيغ ا 13 دونك نكلمك مدة ساعتين باهي. لا نقول لك اكثر من هذا. شوف عايش هذه راهو مساله هذه مبادئ، يعني مبدا راهو فنان وكذا، هذاك مسؤوليه الوزاره. اي اما زاد تقول لك زاد هي الفنان ماهوش على راسه ريشه ويخالف القانون. انا ما نعرفش هذا يخالف ولا ما يخالفش، ما نحب نحط روحي في انا ما نعرفش شنو الوضعيات وشنو ما عندي حتى. اما لو حل المشكل وانصف الفنانون وهم على حق، اذا هم على حق اكيد انه الناس تكون فرحانه. ولو معناتها فما صيغه لا يجوع الذئب ولا يشتكي الراعي، صوره لانعقاد نجم نقولوا احنا نوع من الاتفاق المشترك. انا شنو نقول لك ماذا نريد؟ هذا هو، احنا اعطينا ساعه دابور كرامه الفنان تبقى كرامه ما تتمسش. اثنين، على كيف في مستوى مسالك الانتاج والتوزيع، احنا كنا استعداد لتمويلها واكثر من هذا. فرقه البلديه هي تحظى كذلك بتمويل من الوزاره كما تعرف انت في مستوى صندوق تشجيع الابداع كذا. دونك احنا خلينا نكمل لك، اون تو افي داكور، مش انتيرمون داكور، باش كان وزاره الثقافه راهي تسند حقيقه الفرقه هذه بما لديها من امكان في مستوى الموارد، في مستوى كان فما عقود، في مستوى التقنيين، وفي مستوى الانتاج والتوزيع. ولهذا باش تقول لي راهو فما مشكل يعني في فرقه بلديه تونس، يعني نقول لك راهو لا سبيل اليه، احنا كلنا استعداد للتطبيق وحل المشاكل اللي تنجم. يقول لك عندنا مشاكل في العروض وعندنا مشاكل في التوزيع العروض بتاعنا الى غير ذلك. فما نوع من التعاون والشراكه اللي تصير. هذا هو يبدو انه حسب سيده رئيسه البلديه وحسب ما جاني، خاطر انا قبلتهم وكلمت حتى سيده منى نور الدين في الموضوع، وكذلك يعني ريم الزريبي، سيده ريم الزريبي، وكل يعني سي عبد العزيز المحرزي اللي جاوا بحذايا، وسي لطفي زين وكل وقت جاوا بحذايا. دونك حكينا احنا قلنا يلزمنا نتوقوا المشكل هذا، مش ما نزيدوش اعطينا نحن توا نلقاو حل، وان شاء الله بقدر ربي انا كل تفاؤل باش نلقاو حل فهمتني ونجاوزوه. 26 اكتوبر 2 نوفمبر دوره 30 لايام قرطاج السينمائيه، دوره نجيب عياد. المنتج التونسي ومدير الايام غادرنا، الله يرحمه وينعمه. خليفه نجيب عياد وقع الاختيار عليه ولا لا؟ شوف من ضحكتك عرفتك مش بتعطيني حتى شيء. اي والله يظهر لي هيا باهي خلينا نستوي روحي على الكرسي مالاي. بالنسبه لجي شكرا على السكوب اللي باش ناخذوه اليوم. نحب نشكر معالي الوزير على السكوب اللي باش ناخذوه اليوم. دونك احنا اليوم نعنوا الساده المستمعين انه باش ناخذوا اسم مدير ايام قرطاج السينمائيه دوره 30. هو بالغياب باش يكون نجيب عياد لان نجيب عياد ما نجموش نعوضوه طبعا. علاش ما نعوضوش؟ لاعتبارين، انه هو أشرف على هذه الدورة، وصل إلى 80% من العمل يعني والإنجاز وكذا والمتابعة. ثم رمزية ما نجموش نعبثوا بالقيم، يعني تو هذا يموت توا وإحنا على شهرين من الإيفاء وتنظيم التظاهرة، نجي أنا نحل محله، وهذا اللي اتفقت فيه. من سيحل محله تنفيذيا؟ ألو فما المركز الوطني للسينما والصورة اللي هو يشرف على لي جي سي سي يشرف عليه كما عملناه ولو تعملوا له السيده شيراز العتيري. دقيقه بالك، شكون يشرف على يشرف على جي سي سي هو المركز والمركز هذايا عنده مدير عام سيده شيراز العتيري، وعنده كاتب عام اللي هو كذلك كاتب عام لجي سي سي اللي هو سيستيم برغاشي، وعنده دي كوميسيون. هذا نقول لك اليوم بوضوح، السيدة نجاة النابلي عياد هي المكلفة بالتنسيق لدى الهيئة هذه دورة 30 هذه الأيام. يعني نجاة عياد هي
نجاة عايد هي تكون من هي زوجته، هي زوجته. وهي يعني مثقفة، وهي قبلت الوزر. الوغ اش معناتها؟ بمعنى ان انا كلمتها، كلمت السيد رئيس الحكومه كذلك، ان تعرف التعيينات هذه كلها، يعني كلمت وقال لي ما فما حتى مشكل، يعني الاهم ان هذا يعني يلقى يعني التوافق، ويلقى يعني الاحترام، ويلقى كذلك هذه النظره الايجابيه لنجيب عياد. احنا باعتبار ان الايام هذه احنا يفصلنا عليها شهرين تقريبا، شهرين. والاهم عملت إثقام، يعني قلنا نحن يعني نلحق سيدة نجاة نابلي عياد بالإدارة، يعني الهيئة المديرة بصفتها المنسقة التظاهرة. فما رمزية، ولو أن كما قلت لك نجيب يعني حتى حد ما ينجمش ياخذ بقعته. فما هياكل قاعد تشرف، يعني شيراز العتيلي هي المدير العامه للسنسي، فما سليم درقاشي هو الكاتب العام للسنسي وللجي سي سي. عندنا كذلك فرق كل واحد يخدم على روحه وقاعدين يتطوروا. فعليا من يمضي على العقود؟ من لا هذه العقود طبعا شيراز العتيري باعتبارها هي الاوردوناتريس، يعني الامره بالصرف. هذا عم ناول يعني هو الجي سي سي ملي ولا تحت انظار وتصرف يعني لو سنسي، والمدير العام تاع السنسي هو يعني الجهه التنفيذيه. هذا هو. بقى فما الاعتبار الاخلاقي، والاعتبار القيمي، والاعتبار كذلك بتاع الاحترام بتاع الشخص هذا، ونعرفوا نجاة وعلاقتها بنجيب وقربها منه وقربها من ميدان الثقافه وميدان السينما وكذا. قلنا يعني هذا مهم جدا. ولكن والله فكره اكثر من ممتازه. اكثر من هذا. هذه هي نجاة قبل ما تقول لي ايه سالت ولدها وسالت بنتها، يعني قالت لهم نقبل، قالوا لها سي لا ميور فاسون دو روندر يعني اونور ا نوتر بير. واضح. دونك هذا انها وجودها هي، وغدوه باش تكون هي في دون لي بلاتو، باش تكون هي بتتقدم لي جي سي سي، بتكون هي حاضره، وشكون انا هذا اعتقد انا من باب الاخلاق ومن باب الاعتبار لنجيب عياد ولنجاة، لأن نجاة راهي امرأة مثقفة يعني حقيقة على اعتبار، وجبات السينما كل يعرفوها في الحقيقة. على أي أساس الاختيارات معناتها نتاع مديري مهرجانات سيد الوزير؟ معناتها على أي أساس؟ سان كاستيت باش نقول لك بكل صراحة، يعني باش تلقى أنت مدير. احنا تو قاعدين في سياق يعني في إدارة بالمعنى التنظيم المالي والإداري، وفما زاد تنظيم اللي هو الفني وكذا. قاعدين نشتغل على الموضوع هذا. أنا الإشكال مثلا ولا السؤال هذا معناتها استلهمت وقت اللي نقرأ أنه من نهارين فما عقد الأهداف اللي صار ما بينك مع الفاضل الجعيبي، أنه مفروض عقد الأهداف يصير حتى قبل التعيين. معناتها هاو الأهداف نتاعو كنت تفضل يخدم عليهم. ففاضل الجعيبي من 2016 14 موجود على رأس المسرح الوطني دون عقد أهداف. احنا عادة المؤسسات كلها عندها عقود أهداف مع الوزارة كلها ونمضيها يعني كطرفين، يعني المؤسسة تلتزم والوزارة. بالنسبة لسي الفاضل قدم لي المشروع هذا وتجادلنا فيه، وما تنساش راهو فما مراقبة كذلك للعقود هذه، يعني تصرف المؤسسات كل تخضع الى مراقبه. اي مش متاخر عقد الاهداف. ايوه جا متاخر شويه جدا برشا. صحيح، ولكن الاهم بالنسبه لنا زاد نكونوا زاد في اطار احترام القانون واحترام خاطر عندنا في الديوان، عندنا في الديوان من يراقب يعني الاجراءات وكل ما يتعلق يعني بالتنظيم الاداري والقانوني وكذا. ولهذا ما نجموش احنا نمضيو مباشره، يلزمنا زاد نثبتوا في العقود الاهداف، نثبتوا في الماليه، نثبتوا في التوازنات، ونثبتوا. وهذا من بعد ربما زاد فيه انظار. اللي حكينا فيه هو جزء قليل جدا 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 من مهام وزير الشؤون الثقافيه. نشكرك دكتور محمد زين العابدين. شكرا. سامح لي شيحت لك ريقك شويه من الله غالب كل فضول باش نعرف برشا حاجات. اليوم فما حاجات قيلت صراحه وفما حاجات بين السطور اللي هما ترى بين السطور
معناتها فما رسائل لا، بين السطور. اموري واضحه. امور واضحه. قد يكون هذا اخر حوار يجمعنا مع بعضنا وانت كوزير ثقافه، ربما. فنحب نشكرك على ما عملته من اجل الثقافه التونسيه. اجتهدت هذا حتى حد ما ينكر، وكذلك تواصلك مع الاعلاميين والصحفيين مع نطلبوك على الخاص يلزمك تهز كل سرور لو ما هزتش ترجع. فنشكر جدا جدا ونكبر فيك الحاجات هذوما. نشكرك على كل الحاجات اللي تعملت في عهدك لصالح المثقفين والثقافه. مبروك مره اخرى زاد كيف الجائزه اللي خديتها عام 2018، الجائزه المتوسطيه للثقافه. تكريمك انت هو تكريم كل المثقفين وتكريمنا كل الناس الكل. نشكرك برشا معالي الوزير محمد زين العابدين. شكرا جزيلا، ربي يفضلك وان شاء الله ديما متوفق، ان شاء الله ديما بامتياز وبنجاح ان شاء الله. نلقاك قريبا اما وزير ثقافه او كان وزير في حاجه اخرى ما نتقابلوش، او كذلك نجم نلقاك فنان بحذايا ربما. كل شيء وارد. شكرا جزيلا لك، يعطيك الصحه ويعطيكم الصحه. شكرا على وزير الشؤون الثقافيه.